ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكل سنه وانتم طيبين. انا عايز الكل يقول مبروك لمودو، عشان مودو طلع الاول على المدرسه وجايب 100%. تمام؟ عشان الناس اللي كانت بتقول انت بتعمل فيديوهات وخلي الواد يذاكر، بفضل الله الحمد لله مودو جايب 100%. تمام؟ فعايز الكل يقول له مودو مبروك، وهنروح دلوقتي نجيب الشهاده مع بعض من مدرسه مودو. هي كده كده المدرسه تحت البيت، يعني المدرسه، وهنادي على مودو من البلكونه وافرحه معاكم. كل سنه وانتم طيبين، وربنا يبارك لكم في اولادكم جميعا، وربنا يبارك في كل انسان يقول لنا مبروك ويفرح مودو ويفرحنا. ربنا يفرحكم باولادكم جميعا، وكل سنه وانتم طيبين. يلا كده مع بعضينا نروح المدرسه نجيب شهاده مودو. يلا يلا يا احمد تعالى. يلا يا جماعه مع بعض كده. طبعا مودو باصص من البلكونه، بس هو مش واخد باله لسه مننا. هنادي عليه دلوقتي. وربنا يبارك لكم في اولادكم جميعا يا رب. وطبعا انتوا عارفين الدراسه بقت مختلفه عن زمان، يعني بقت صعبه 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 يعني. تقييمات وشغل ليل ونهار بصراحه. فالجماعه اللي اتعلموا زمان دول يعني فلتوا زي ما بيقولوا. مدرسه مودو اهي. تمام؟ وصلنا المدرسه، هي جنب العماره على طول. وعايز بقى الكل يفرح مودو ويقول له مبروك. وانا برضو هعرض لكم الشهاده. عشان ايه؟ وصلنا اهو. هي المدرسة تحت البيت بالظبط. قلنا مدرسة مودو، والكل يقول له مودو مبروك. ومودو طلع الأول في 6 ابتدائي، ومودو ما بقاش عنده 6 سنين. مودو رايح أولى إعدادي، خلاص مودو كبر. 6 سنين دي ننساها خالص. ربنا يبارك لكم في أولادكم جميعا. وهنخش دلوقتي المدرسة نجيب شهادة مودو. وأنا بشكر جميع المدرسين وجميع المدرسات في مدرسة مودو، ناس أفاضل وناس محترمين. ومدرسة قصر الطفل ياما طلعت نجوم، رامز جلال وياسر جلال، نجوم كتير يعني. بصوا، هنا في المدرسة بيقولوا يعني مودو مش الطفل الوحيد المعروف في المدرسة. دي المدرسة مخرجة نجوم ودكاترة، ومدرسة محترمة يعني. شكرا ليكم وشكرا لمدرسة قصر الطفل، المدرسة الجميلة المحترمة اللي بتطلع أطفال محترمين زي المدرسين والمدرسات اللي موجودة جوه المحترمين. نخش نجيب الشهادة ويلا على البيت. نطلع ننادي على مودو على البيت دلوقتي، ولا أقول لكم ننادي على مودو دلوقتي؟ يلا هو في البلكونة أهو. يا مودو اهو اهو، بص اهو. اهو اهو. نعم يا بابا. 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 يلا نطلع على البيت لمودو. تمام؟ نطلع فوق وبعد كده نكمل كلامنا فوق. شكرا ليكم، ربنا يبارك لكم في اولادكم جميعا يا رب. واولادكم ان شاء الله يبقوا احسن دكاترة واحسن مهندسين. والكل بقى يقول لمودو مبروك. احنا طالعين فوق اهو. يلا خش خش. طلعنا الشقة. يلا خش يا احمد. تمام؟ تعالوا. مودو طبعا اكيد في البلكونة مستنيني. تمام؟ تعالوا نلف له من هنا كده. تعالوا اجيله من ورا السفرة. وصلنا عند الدكتور مودو. تمام؟ ومودو كان في البلكونة بيسقي الزرع. وايه، ممكن اقعد جنبك يا نجم؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله. كويس؟ اه. الف الف مليون مبروك. الله يبارك فيك. وعقبال شهادة الجامعة يا رب. ان شاء الله. احكي لي بقى كده، قول لي يعني. طبعا انا عارف ان انت شقيت شقة جامد، وعارف ان انت بفضل الله من كي جي 1 وانت بتطلع الاول على طول وبتقفل بفضل الله سبحانه وتعالى. تمام؟ بس سنة ستة انت كنت دايما تقول لي يا بابا، كل ما اجي اقول لك الناس عايزانا نعمل فيديوهات وكده يا مودو، وعايز اصور معاك فيديو،
تقول لي يا بابا التعليم بقى صعب وفي تعب وانا مش فاضي خلاص. فاحكي لنا بقى كده، الاول نجاحك ده بتنسبه لمين؟ نجاحي ده اول حاجه بنسبه لربنا سبحانه وتعالى. تاني حاجه ب... بنسبه لبابا وماما عشان هما اللي وقفوا معايا وسندوني. لا بتنسبه لبابا ولا ماما؟ اختار حد. لا، بابا وماما الاتنين الاول. لان بابا وماما واخواتي هما اغلى حاجه عندي. يعني ما تقدرش تقول مين اللي وقف جنبك اكتر، بابا ولا ماما؟ حدد حد. لا، الاتنين الاول بالنسبه لي، بابا وماما واحد بس. يعني ما ينفعش يبقوا اتنين؟ لا. ماشي يا عسل، انت حقاني ومحترم يا مودو. طيب كنت عايز برضو اسالك، الناس في الشارع دايما تقول لي انتوا ليه ما بتعملوش فيديوهات، يعني حاول رازي في مودو وضايقه وبتاع عشان نفضل نضحك ونعمل فيديوهات. تمام. وانا طبعا كنت كل ما اجي لك الاقيك زعلان وتقول انا ورايا مذاكره ومش فاضي، فتقولي للناس دي. اقول لهم كل سنه وانتم طيبين، واخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وربنا يبارك لكم في اولادكم يا رب، وان شاء الله يبقوا احسن دكاتره واحسن مهندسين. بس انا الدراسه دلوقتي بقت صعبه، عاد في تقييمات وفي اداءات منزليه وامتحانات شهر وكل حاجه. قرب المايك شويه. عاد في امتحانات شهر وتقييمات واداءات منزليه وواجبات كتير، فانا ما بكونش فاضي وطول اليوم بذاكر كتير، عشان كده ما برضاش اعمل فيديوهات. يعني انت دلوقتي لو عملت فيديوهات هتبقى هتأثر على الدراسة، ولو رحت الدراسة هتأثر على الفيديوهات، صح؟ طب الهون افضل الدراسة ولا الفيديوهات؟ لو نجحت في الفيديوهات هفشل في الدراسة، ولو نجحت في الفيديوهات، لو نجحت في الفيديوهات هتفشل في الدراسة، ولو نجحت في الدراسة كده كده ما بعملش فيديوهات. تمام. اهم حاجة طبعا الدراسة. صح كده؟ طيب مش هتقول للجمهور حاجة؟ الناس انت وحشهم وعايزين يسلموا عليك. احلى جمهور، بحبكم وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب تكونوا بخير، واخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ والله وحشتوني جدا جدا جدا. وانا اسف ان انا ما كنتش بعمل فيديوهات عشان الدراسة بقت صعبة جدا وما بيكونش عندي وقت ان انا اعمل فيه فيديوهات. تمام. طبعا كل اللي بيحب مودو بقى يقول له مبروك في التعليقات ويعمل له لايك. والله العظيم مودو هدية من الله، ربنا يحفظه ويحفظ اخواته. وطبعا الحمد لله بفضل الله مش مودو لوحده، لا اخواته كمان بيطلعوا من الاوائل على طول. مي انا كنت عامل لها الحلقة في ثالثه اعدادي لو تفتكروا، وكلكم فرحتونا، وكانت تعليقات من جميع الدول العربية والله العظيم بأمانة. فربنا يحفظكم ويحفظ لكم أولادكم، ومبروك لمودو ومبروك لكل الناس اللي نجحت في مصر وفي الدول العربية جميعا. وعقبال إن شاء الله أحمد، ربنا إن شاء الله يوفقه هو كمان، وربنا يوفق يا رب كل الناس، وربنا يوفق بتوع الثانوية العامة بإذن الله. ربنا يفرحكم بأولادكم اللي ليه حد في الثانوية ولد أو بنت. واشكر بقى الجمهور قبل ما نقفل، قول للجمهور كلمة حلوة كده. احلى جمهور، بحبكم وكل سنة وانتم طيبين، وحشتوني جدا جدا جدا. وانا اسف ان انا ما كنتش بعمل فيديوهات عشان الدراسة دلوقتي بقت صعبة. شكرا لك. شكرا لكم يا جماعة، وربنا يبارك لكم في اولادكم. اوعى تنسوا تقولوا لمودو مبروك.